يلا يلا يلا. عم بيلبس للهالوين هلا حاليا. بدل iPhone 11 check، Halloween check. بابا في اي مساعدة؟ احلى شيء طاقية. انه مو مقبول شكله كيف صار لكم مبطط. حاليا وصلنا على البراتا، محل ما رح يكون احتفال هالوين. كل المجانين هون، كل المجانين، نحن بما فيهم نحن، بس علي نحن مو متنكرين. بس جوجي ليكو سيد جوجي. امشي امشي، روح خوف هدول، يلا يلا. هونيك هدوليك هدوليك هدوليك، يلا يلا. Danke. يلا جوج، هلا مين؟ يلا يلا يلا. مين هدول؟ ليكو تصوير الفيديو هون مع جورجيو. Bye. منون قوي. يلا تعال نحلو اجريها. لا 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 لا. يلا جوز. تعال. هلو. ليكو ليكو شو بتحبوا؟ فيديو ليه؟ فيديو فيديو. Say hi. Teach me, baby. Oh no no. ايه نعمل hello. Tschüss. ليك ليك هدول. Wow. Bye. متابعينكم متابعينكم. ليكو مين شفنا هون، ليكو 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 جورجيا. يلا وقفوا تصوروا مع جورجيا. يلا حذيفة. ان شاء الله. يلا قولوا bye. Bye. موفقين. Thanks. ليكو هدول ما احلاهم، ليكو ليكو التفاصيل. تطلعوا على 12 بنجي بننام، مو انه الساعة هلا 11 بابا بكره بكره بلش المدرسة. ايه بتقعد انت بتظبط كاس شاي المساء، تمام؟ عادي عادي شبه، وبتشوف ايه المساء اذا بتحب تجيب رفقاتك اللي بالسهيره كمان يسهروا معك بالبيت. ايه ايه وحياة الله عم بحكي. وحياة الله. ايه شوف يعني اذا في حدا من رفقاتك بيسهر هيك بتجيبه بتسهروا ما عندي. وبنصير نحن ننام بكير مشان انت تقعد ترتاح. عن جد عم بحكي. ايه شو ما بدك تنام؟ ما بدي. ليه؟ بكره النوم. ليش ضد النوم انت؟ لانه النوم هو بيروح يعني ساعات من الحياة. ايه خلص حرام. الفاضي. ما رح بقى احكي نصائح ولا رح احكي شيء، لا لا. كان بينام 1 بالليل بالعطل هو، وبالمدرسة كان بينام تقريبا شيء 10، فهو عم بيحكي هلا بس مشاني، بس هو كان يعني ما كان عم بيفيد حاله وهو صغير يعني. انا؟